جرحي برا لا شك ماني متعافي، الهم وفراق المحبين والشيب هذه الثلاث احساسها اليوم كافي. ترى ما يذبح العاشق مثل دمع بكتها عيون على موت الامل واللي يحبه هو سبب ياسه. حبيبي ما خبرت الدمع يرقى وجنة المشطون، ذليل الدمع لا بدي تحدر لو رفع راسه بقالي عزتي يلي على اللي ما سواها تمون. للبدر رحيله المؤطر بالحنين والحروف المبعثرة، أرهقه المعنى طويلا وأسهره القاف ليستطيب قلبه تجريح عذب القوافي، ليتقن صورة الدهشة حتى لاذت روحه أخيرا إلى الصمت الطويل. فلا تجسير لفجوات المسافة بعد إذن بين إحساسه وصوته، له في الشعر محيا وممات، آمن بالشعر قدرا ومهدا للسكينة وفلسفة فن الابتكار، وصديقا مغرورا يحرضه على صوغ قصائد تضاهي بجمالها روعة ما كتب، فتمنحه الرغبة في تجاوز نفسه أحيانا. رحيله أشعل مواقد الجمر في دم الشعر بالنسبة لجمهوره العريض ومحبيه الذين أيقظت قصائده جذور جذوة العشق في قلوبهم، صبابة وجوى وحنينة. وبرحيله يتيقن المتذوق أن الشعر ما هو إلا تلك العبقرية التي تتمثل في رؤية البدر للحياة وتكاليفها في المشاعر، إذ يقول: كل الأرض ما تحمل تعب مشوار، كل ما دعاني الشوق للقلب الأول ألقى مكان القلب في الصدر تنهيد، حيث ترف المعاني وتجويدها وتقليب أوجهها حتى جاد على الشعر بفيض إبداعه. أنا كشخص حساسي بهالوجع ممتد، أنا ما عندي وجع يحصل في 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 لحظتها ويومها ويومين وثلاثة وبعدين لا، يعني يأخذ وقته.